أكبرت معناك أن أصطاد كوكبه، من ذا يمد لأفلاك السماء شاك؟ عذر الحكاية انتهى الحديث بها، فالذكريات أهاجت خاطري فحكى. لم تدري آمنة يوم استقل بها شوط المخاض وكل العالم ارتبكا. لم تدري هل حملت في بطنها بشرا، أم يا ترى حملت في بطنها ملكا. يا سنة الأعياد وشذ الميلاد، سيد الأمجاد يا رسول الله. كلنا نهوى نقتفي معنا في سما ذكرى يا حبيب الله. محمد يا رسول الله يا خير خلق الله. حار المدى وخيوط شمسنا عسة خلف السحائب حيث الغيب خباك، حتى طلعت على الدنيا فما حبك. يد الألوهة فجرا مثلك انحبك. أتيت يا طفل علينا فاشتعلت في جنة الخلد حورياتها ضحكا، والأرض ألفتك في غابات وحشتها، نايا يرتل من ألحانه نسكا. مثلما الإشراق
تبهج الأحداق كلنا عشاق يا نبي من ذا يحدك ميلادا وها هي دي أرحام كل الليالي قد حبلنا بك ما زلت تولد على كل مذنات صوتا تظافر بالأوقات واجتباك حقول زنديك ما جفت سنابلها في عالم بات يرعى الشوك والحاسك لم تبق في ملكوت الغيب معجزة ما توجتك على أسرارها ملكا سيد السادات مخلص الطاعات آية الآيات يا نجي كل الغمائم قد ألقت أعنتها إلى الغمام الذي بالحب ظل لك واهتز مليون جذع لم تزل طفان في الغيب ساعة ذاك الجذع حن لك وما السماء في ليل العروج سوى خرائط الحب قد طوفتها سكك جبريل كالشوق ما اختار البراق له أهدى من الشوق في درب الهوى ملكا قلبك المعطاء روعة الإسراح في ذرى العلياء يا كليم الله سيدي كم دم أخيته بدم في الله حتى صفى هذا وذاك زكى وكم طريت هدى آذتك شوكته فما شكوت ولكن الطريق شكى ورب مارد وعين في العقول صحا غدا مصباحه في كفك انفركا وناقة في سبيل الله نفرتها قد بايعتك فسارت للردى معك تسكن الوجدان تبذر الإيمان تصنع الإنسان يا حبيبي